Hi، كيفكن؟ بتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جاي بقراءة عاطفية لبرج الجوزاء. رح احكي فيها عن مشاعر الحبيب نووية، وكيف ما بقول كل مرة رح احكي كذلك عن مشاعرك انت ونواياك. رح اعملها بطريقة المرايا. كذلك رح احكي عن العزاب، الناس اللي عم تنتظر قدوم شخص جديد. رح نكشف بالتاروت شو رح يطلع لكم يا برج الجوزاء. كذلك وكيف ما عودت أنه القراءة تقبل أن تكون عكسية، وكذلك ممكن تنطبق على البرج الشمسي والقمري والطالع. شوف أي قراءة تنطبق عليك ويعني اقرأ لها، اسمع لها. كذلك ما تنسوا تعملوا لي like و subscribe لقناتي. برج الجوزاء شهر نوفمبر. عم يطلع لي حاليا يا برج الجوزاء كأنه عم تتعب وعم تعمل بنسبة كبيرة يا برج الجوزاء، بس ما عم تشوف في نتيجة، ما عم تشوف في مردود، في نوع من الخسارة والصدمة التي تعرضت لها يا برج الجوزاء. عم شوف في صدمة تعرضت لها، وعم شوف انه في نوع من العمل والكد بنسبة كبيرة، بس ما في تحصيل. بس ان شاء الله رح تنعدل الامور لصالحك يا برج الجوزاء، فترة ورح تعدي. رح عم شوف كذلك على انه الحبيب يمر بنقلة نوعية، بس ممكن ما تكون جيدة بالنسبة له، بس هالنقلة الغير جيدة رح تحمله إلى شيء جيد. عم شوف انه كذلك هو تعرض لخسارة، تعرض لشيء ما حبه، بس هذه هذا الوضع اللي بيمر فيه حاليا الحبيب عم شوفه رح يجعله شخص آخر، يجعله شخص روحاني أكثر، يتعلم من هذا الدرس الكتير، ورح يقدر النعم اللي هو فيها حاليا. okay، عم شوفك حاليا يا برج الجوزاء، ممكن مهتم بالأمور العائلية أكثر، ممكن هذا الشخص شاغل بالك بنسبة كبيرة، كأنه بتحس حالك تحطمت أحلامك، كنت عم تحلم بأشياء كثيرة معه يا برج الجوزاء، بس عم شو كأنه تبددت الأمور، وعم شوف في نوع من الصدمة انت متعرض لها يا برج الجوزاء. ما بعرف شو في، بس في نوع من الصدمة تعرضت لها، في شيء صدمك، في شيء غير تفكيرك، في شيء فتح عيونك أكثر للواقع، كأنه كنت عم تعيش أحلام وكنت عم تعيش أشياء منا واقعية، وفتحت عيونك للواقع حاليا. okay، كذلك عم شوف الشريك عم يتذكر اللحظات الجميلة معك، في نوع من الاشتياق، في نوع من في نوع من التذكر للحظات بينك وبينه، في نوع من الاشتياق الكبير بالنسبة له. بس شوفي، لأنه كذلك هو بمر من نقلة نوعية غير جيدة، ممكن كذلك يتعرض لصدمة هذا الإنسان. عم شوف حاليا أنت عم تفكر بشيء من واخد وقت، عم تفكر بكتير من الأشياء، واخد وقت لنفسك. ممكن حاليا عم تمر بمرحلة ليست بالجيدة، عم تحدد أولوياتك، وعم تفكر شو الخطوة اللي بعدها. okay، الخطوة الجاية. بس عم شوفك على انه عم تشوف انت هذا الانسان كذلك مبتعد ومش عاطيك وقت، ممكن مهتم باشياء اخرى من غير الاهتمام فيك. ممكن حتى الموضوع العملي هو اللي شاغله بهذا الوقت، لأنه عم تشوفوا ال King of Pentacles وعم تشوفوا أنت بعيونك ال King of Pentacles، يعني شخص مادياته حلوة، عم يشتغل على موضوع المادي، وشخص عنده خبرة جيدة بالموضوع المالي والمادي. كذلك هو عم يشوفك شخص جميل، إنسان طيب، فيك نوع من نوع من الحساسية الكتير زائدة. بيشوفك شخص نوعا ما حساس. كذلك بهذه الفترة عم يشوفك شخص مبتعد، عم يشوفك مبتعد عليه بالفترة الحالية، بس أنا عم شوف كأنه الأوضاع رح تتغير لصالحكم، لأنه عم تمروا اثنيناتكم بشيء من التغيير. okay، عم شوف كذلك على انه عم يشوفك شخص عندك طاقة وعندك power، وعم تبحث عن حالك، تبحث عن بالرغم من انه كتير اشياء ممكن ما تكون بصالحك يا برج الجوزاء، عم يشوفك على انه بتضل تجدد طاقة وتتفائل بالغد الجميل. okay، ويعني هذه صفة جميلة جدا بالجوزاء، شخص بالرغم من كل الأشياء أو كل العثرات اللي بحياته بتكون شخص بيتفائل بالخير وبينظر بشكل إيجابي للأشياء. كذلك أنا عم شوف أنه في حب قوي بتحبه لهالإنسان، في نوع من الحب ممكن حتى أنت عم تنتظر هذا الشخص. إذا كان مبتعد وما فيك، أنا ما عم شوف في خصام، بس عم شوف في نوع من الابتعاد، كأنه أنت تعرضت لشيء يعني خليك أنه تبتعد عن الشريك، وكذلك عم شوف الشريك الآخر في شيء أو في سبب خلى هالإنسان يبتعد عنك لفترة. ممكن ما يكون خصام، بس في نوع من البعد، لا يعني لا ليعمل أشياء كتير بحياته. okay، عم شوف في انتظار لإلك والاهتمام بالمجال العملي، بالرغم من أن المجال العملي ما عم شوفه يعطي نتائج جيدة لإلك يا برج القوس، يا برج الجوزاء، سامحوني. كذلك الشريك الآخر عنده نية انه يرجع لإلك، بس عم شوفه اذا كنتوا مبتعدين عن بعض ممكن ترجعوا، بس ترجعوا من بعد ما يحكي كلام قاسي عليك، يحكي يجرحك شوي، لانه عم شوفه متألم وكأنه بده يعاتبك، بده يعاتبك بس بقسوة، بنوع من القسوة. عم شوف كذلك على انه الاوضاع المستقبلية كيف راح تكون، عم شوف في نجاح ان شاء الله من بعد خسارة رح تتعرض لها او انت تمر بهذه الخسارة، بتحس حالك في نوع حتى لو ما كانت خسارة مادية او انت بتحس بحالك بهذا الوقت في نوع من الخسران، كيفما كان يعني عم تحسه، بس عم شوف في نجاح لانه هيدا كانت نجاح العملي، عم شوف في نجاح عملي وحتى نجاح ممكن بمجال الحب. ان شاء الله رح يكون خير لإلكم يا برج الجوزاء. الطاقات اللي عم تطلع عندي هي برج العقرب، برج العذراء، كذلك برج الحوت عم يطلع، بس في أبراج المائية، في الأبراج الترابية، والنارية كذلك. الهوائية في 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 برج يعني في الهوائية كذلك، بس أو الطاقات الغاء يعني الكتيرة أو بهذه القراءة هي الأبراج المائية، والترابية أكثر. في نسبة كبيرة لهذه الطاقات، لهذه الطاقات. أما عن الناس العزاب، الناس اللي ممكن ينتظروا شخص، ما عم شوف بهذه اللحظة، عم شوف كأنه كنت عم تحب شخص وهو حاليا مبتعد عنك، بتفكر انه تبعت له message، بتفكر انه تحكي معه، لانه بس في نوع من كسرة قلب تمنعك يا برج الجوزاء، كسر قلبك وراح، وتركك بهذه الفترة، بالرغم من انه بتنتظر، شخص وانت حاليا عازب، عم تنتظر قدوم شخص جديد، بس انت عم تفكر اكثر، بشخص من الماضي، في نوع من التفكير بشخص من الماضي. نصيحة لإلك، عم شوف أنه في قدوم أشياء جميلة لإلك يا عازب، يا عزاب برج الجوزاء. عم شوف في تحقيق لأحلام كنتوا عم تنتظروها، بس إن شاء الله رح تكون عن قريب. أشياء جميلة ممكن تكون بالمجال العملي وحتى بالمجال الحب، لأنه عم شوف في نوع من العطاء. في كتير أمنيات تمنيتها يا برج الجوزاء، خاصة للعزاب، بس عم شوفها رح تتحقق. حتى الناس اللي مرتبطين أو حاليا منفصلين انفصال، عم شوفهم كذلك رح يمروا من أزمة حاليا عم يمروا فيها، رح تنتهي ورح تبدأ أشياء جميلة إن شاء الله. غالبا عم يطلع لي هون ورق الأطفال. ممكن يكون في أطفال بينك وبين هذا الشريك، ممكن هذا هو مجال الخلاف بينك وبينهم الناس المتزوجين. وكذلك عم يطلع هون إنه في موضوع صحي شاغل بالكم، ممكن هذا هو المشكل، في موضوع صحي كذلك. بيقول لك إنه الحب أو طاقة الحب رح تشفيك من أي شيء تريده. لا تقلق، فقط اشعر بهذا الحب ليشفيك. okay، مش يعني هذه القراءة مش مجرد انه حب شخص او حب، ممكن تحب حالك، ممكن تحب امك، ممكن هذا طاقة الحب الجميل، حب الاطفال كذلك تشافي من كل الاشياء السلبية، لانه طاقة الحب طاقة جميلة. ممكن تستغلوها لتتشافوا من كتير أشياء. ما تفكروا بالأشياء السلبية، هذه نصيحة لكم ولكل الأبراج، إنه ما تفكروا بشيء من السلبية، فكروا بالإيجابي لكي تتغير حياتكم للإيجابي. okay، طاقة سلبية ما بتجيب إلا سلبي، وما بتجيب إلا أشياء سلبية بالحياة. لهيك حاولوا إنه بالرغم من إنه الأشياء ممكن تكون مظلمة بحياتك، تشوف النور من بين هذه الظلمة بالحياة، تشوف النور، وإن شاء الله ما يكون إلا النور. بتمنى لكم كل الخير يا برج الجوزاء، وبتمنى لكم شهر مبارك. هذا الشهر يكون شهر خيرات عليكم.